البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ جيسبر تكونوا بخير وعلى خير واموركم احوالكم طيبه بحال ديما. لا فيديو اليوم البنات جو بارطاج افيكم ان شاء الله الفطور ديالي. دونك غادي نبارطاجي معكم الطويبله كيفاش قاديتها وكلشي، وغنبارطاجي معكم كلك غوسيت. الطابله درت فيها بزاف ديال الحوايج، دونك ديجا جو بروفيت باسكو كاينين شي وحدين غيبداو يقولوا لي كثرتي والناس ما لاقيه ما تاكل داكشي. غير باش نقول لكم هذاك الشيء راه درتو حيت وقفت توت لا جورني، دونك درت داك الشيء لا كونتيتي ديال 2 جور. يعني ما حدي واقف وقفاش بريفير نوقف نهار على يومين. مثلا اليوم كنوقف مزيان كنقاد داكشي لحقو طريقو، لو لوندوما غير كنسخن ولا كنجبد من الكونجيلاتور. دونك فوالا غير هذا كانت اونتر بارونتيز اللي بغيت نقول لكم. غنبارطاج معكم دي ريسيت مي ماشي ديال كلشي، حيت مثلا غتلقاو دي نام ديال كروفيت، غتلقاو بسطيرات ديال الدجاج، هادو تبارك الله كلشي كيعرف يديرهم. غنبارطاج معكم غير دي زيدي هكا جداد اللي جربتهم انا وعجبوني. من بينهم واحد الكروكيت كتجي غزاله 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 وسهله. هانتوما شوفوا كيفاش كتجي من الداخل، واعره بزاف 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 وفريمون ساهله. كتصايب غير سورتو دابا كاين المشكل ديال ورقات البسطيله في المغرب، ما كايناش بزاف. كتصايب غير بالخبز ديال الطوست ولا البان دومي، معتبره معتبره. واحده اخرى كيسادياس، كاين اللي غيكون كيعرفها، كتصايب هاد لو بان تورتيا حتى هي. شوفوا معايا شوفوا معايا، جوبونس لا فيديو غنحطها مورا الفطور باش ما نشهيش الناس اللي صايمين. دونك بلا ما نزيد نطول عليكم ندوزو لي ريسيت اللي غنبارطاجي معكم ديال هاد لي دو بلا اللي وريتكم. وغنبارطاجي معكم حتى واحد لا ريسيت ديال البراوني كنت درتو في انستغرام، وبزاف الناس كانوا طلبوا مني قالوا لي عافاك ديري لينا في سميتو، ديري لينا في اون فيديو يوتيوب. دونك جي بروفيتي ما حدي غنصور هاد لا فيديو ومشهيه ونديرو لكم في هاد لا فيديو هادي. دونك ندوزو تو سويت المقادير، الطريقه ديال التحضير ولي ريسيت والطريقه ديال الطويبله كيفاش قديتها. ديال صاحبتي سوكي هي اللي داتها ليا. دونك كنديرو فيها واحد جوج بطاطات شويه كبابرين، واحد البصله موين، شويه ديال القزبر ومعدنوس، ثومه غبره، ملحه، الابزار، الزبده، ونخليو هادشي يتشحر واحد شويه. ابخي نزيد عليه واحد اترو لاروب بحال هكا ديال الماء، المهم على حسب عندكم ميزانكم، ونخليوه يطيب. وهاد لا سوب ولا الفلوتي ديال البطاطا غادي من بعد ما طابت ليا البطاطا والبصله ديالي غادي نزيد ليها واحد 4 ديال الحبات ديال الكيري. الحقيقه فايت جربتها بلي مونطال ما عجبتني بكيري حسن. وغادي نزيد واحد شويه ديال لا كريم فريش هادي اونتيير. هادي حتى هي اختياريه، تقدروا تزيدوا غير الحليب الا ما عندكمش، تقدروا كاع ما تزيدوهاش، غير هادشي هذا وطحنوا بهذاك الميحه. هنا غادي نبدا نطحن هاد لا سوب ديالي ولا الفلوتي ديالي. الا كنتو دايرين الماء كثير البنات نقصوا منه، ما تخليوش الماء سينو غادي تجيكم باسله، خصكم تنقصوا منه. سينو الا كنتو دايرين الماء لحد في القد صافي راه غير يكون شرب مزيان. شتو هانتوما بحال هكا يكون قد قليل الماء ما كثيرش بزاف. اوبس. ونبداو الطحين. لي فلوتي ديالي وجد كيجي بحال هكا. شتي هادي لا تيكستور ديالو ما خفيفش بزاف وما ثقلش بزاف باش ما يتقلش علينا في الفطور. بالنسبه للمقادير ديال هاد البراوني صافي دسرت عليكم، مابقيتش كنحط لكم داكشي في الطبيصلات وداكشي، كنحط لكم ديريكت في الخنيشه ديالو. مي بون راكم عارفين كثرت الماء وداكشي. دونك غادي نبداو على بركه. فوق المقادير نحتاجو واحد 2 بيضات، غنحتاجو 180 غرام ديال السكر، واحد 100 غرام ديال الزبده، 200 غرام ديال الشوكولات كحل مقطع طريفات، انا باقي ما قطعتوش، شويه ديال الكركاع، سواء الكركاع ولا اللوز اللي بغيتو واش ديروه لداخل، تقدروا تستغناو عليه، ما بغيتو ديروا حتى حاجه لداخل. واحد خنيشه ديال الفاني، شيشه ديال الملح، نص معلقه صغيره ديال البيكربونات، واحد 2 معالق كبار ديال الكاكاو، البودره ديال الكاكاو، صافي. و 200 غرام ديال لا فارين، دقيق الابيض ديال الحلوه. غادي نبداو ديجا ندوبو هذا الشوكولات مع الزبده في بان ماغي ونتلاقاو. بعد ما ذوبنا الشوكولات والزبده بحال هكا غادي نزيد عليهم 180 غرام ديال السكر سنيده، نزيدو فاني حتى هو، ونحركو هادشي كامل مزيان. وابخي فاش يبرد هذا الخليط غنزيد عليه 2 بيضات. نخليو هذا الخليط هذا على جنب. هنا غادي نجيو نديرو النواشف، غنديرو مليحه، نص معلقه ديال البيكربونات، 2 معالق كبار ديال الكاكاو، نغربلو هادشي مزيان. صافي بعد ما خلطنا هاد النواشف كاملين غنزيدو واحد شويه الكركاع، شويه صافي. فوا تخلط هادشي كامل غنزيدو عليه هادشي الميلونج الاول الفازك،
ونبداو نخلطو بشويه بشويه. الفران يكون ديجا مسخنينو صافي. هنا غنبداو نحاولوا نخلطوا ندمجوا هاد العناصر كامله مع بعضياتها حتى يتجمعوا لينا مزيان. المهم درت ليه غير البابي كويسون وغادي نحط غنتو نقرب لكم باش تشوفوا كيفاش كتجي لا تيكستور ديالها. صافي غنحطو هنايا الخليط ديالنا بحال هكا. غندخلوا الفران على 160 درجه نخليوه واحد 30 دقيقه. المهم نتوما على حسب الفران ديالكم راه تبقاو مره توصل 20 دقيقه تبقاو تطلعوا عليها حتى تشوفوا الشكل ديالها يكون طاب. ملي طاب لو براوني ديالنا غادي انا قلت لكم التزيين كيبقى اختياري. هنا درت شويه ديال الكركاع وشويه ديال اللوز مهرمش وهنايا الكراميل. دونك جو في اسيي باش يدخل لي داك الكراميل داخل. غناخذ واحد هكا قطيب بحال هكا ونحاول ندير فيه واحد تقيبات هكا يجيني عامر بالكراميل حتى من الداخل. المهم انا ما نديروش كامل، غندير غير نصو بالكراميل ونصو غنخليه نجيب الكراميل دفيتو شويه باش يولي جاري. وغادي نبدا ندهن ونتاكد انه كيهبط ليا من هذوك التقيبات اللي درت. ندير ليه هاد لا ديكوراسيون ديال شويه ديال الكركاع وشويه ديال هذا ونخليه حتى يبرد عاد نحيدو من لو مول ديالو. ملي برد هاد البراوني هذا خديت بغيت نديرو نحطو في هاد الصوينيات صغيورين انديفيدويل. دونك غادي نقطعو بهذا اختراعات. هو تقاد ليا الطرف الاول ونقاد الطرف الثاني بوغ هاد الصوينيات هادو. فوالا ملي درت هادوك الدوارات ديالي في لو مول غادي نقطعهم هادو على شكيلات اخرين باش ما يضيعوليش. بس غنوريكم كيفاش كيجي من الداخل. كيجي مويلو بحال هكا شفتوا، من البرا كيجي شويه مقرمش من الجناب اوسي. سي جامي بغيتو يكون اعلى من هكا ديروا لو مول يكون صغير من هذا لو مول اللي عندي، ولا ديروه في دي كيسيت هكا ديال كاب كيك حتى هو كيجي زوين. ولا فارس ديال البان دومي كنحتاج ليها شويه الكفته، الفلافل هكا مقطعين، تقدروا ديروا غير نوع واحد الفلفله ماشي ضروري يكونوا هكا مخلطين، شويه ديال البصله، واحد جوج دروس ديال الثومه. العطريه غنحتاجوا فيها مليحه، بزار، كمون، تحميره، شويه الزعتر وزبيته العود، ونخليو هادشي كامل يتشحر مع بعضياتو حتى ينشف ما يبقاش فيه حس الماء كاع. وديك الساعه نبداو نعمروا انصامبل لي بان دومي ولا لي توست ديالنا. وقفات لي الحشوه ديال الكفته والفلفله، نزيد لها واحد شويه ديال شيدار غابي غير فاكولتاتيف. هذا الفرماج هذا كيجيني فريمون هذا الشيدار كيتواتر غزال مع اي حاجه فيها الفلفله كيجي معها زوينه، سواء هذا سواء الدجاج والفلفله. دونك دابا صافي غادي نستناهم غير يذوبوا شويه ونخليهم حتى يبردوا باش نبداو نعمروا. بالنسبه لهاد اللي قلت لكم بحال دي توست معمرين كيجيو على هذا الشكل هذا، ها هما كنحتاجوا ليهم البان دومي تحيدوا له هاد يا اما تاخذوا اللي ما كيكونش فيه القشره ولا تحيدوا ليه نتوما القشره. غنحتاجوا هاد لا شابلور يا اما بانكو ولا شابلور عاديه. داك بانكو ولا شابلور جابونيز كتجي خطيره، انا ما لقيتهاش حاولت نصايبها في الدار، المهم جات كتشبه ليها شويه. هانتوما الشكل كتاخذوا بان دو مينيت كتحكوه في الحكاكه ديال البصله ولا كطحنوه الا بغيتو تحك لكم، انا حكيتو. ومن بعد كتدخلوا كتايطاليو في واحد اللاطه وتدخلوه للفران يكون درجه الحراره واحد 100 وتدخلوه واحد 45 دقيقه باش ما تبدلش اللون ديالو ويكرم، كيولي بحال هكا نتوما كيولي فريمون بحال البانكو شويه. صافي الحشوه ديالتنا ديال الفلفله وشويه الماء، وغندير شويه ديال الكوده ديال الكمون. هذا غير اختياري، تقدروا ديروها تقدروا ما ديروهاش الا ما كانش عندكم، تقدروا ديروا شي فرماج اخر، تقدروا ما تديروها بلاش. ناخذ هذا الطوست هذا غنفزقو شويه بالماء، غادي ايطاليه باش يولي رقيق. نحاولوا نهزو غير بشويه باسكو ما كيفزق. فوالا غادي ناخذ واحد الطريف ديال الفرماج هكا بالكمون. عرفتي هذا ديال الكمون كيجي زوين مع هاد الحشوه هادي. صافي غنحطوه هنا، غنهزو هادي في يدينا وناخذ لا فارس ديالنا اللي صايبنا ديال الكفيته. تقدروا ديروا باي فارس اخرى، انا مره اخرى ان شاء الله غنجربها بالدجاج والفلفله حتى هي غتجي زوينه. ونبداو نجمعوا. غنفيكو غير شويه، ما نحتاجو كاع نديرو البيض ولا فارين وداكشي، ونمرمدوها في لا شابلور ديالنا.
هادو تقدروا تقليوها، تقدروا ديروها حتى في الفران ما كنتوش كتبغيو الزيت، حتى في الفران تجي مزيانه. غير هي في القلي في الحقيقه كتجي حسن، الحاجه اللي كتكون فيها لا شابلور في القلي كتجي حسن. ما كيما قلت لكم بالنسبه للناس اللي ما كيبغيوش ياكلوا داكشي مزيت سورتو في رمضان يديروها حتى في الفران. هما من بعد ما كملت هاد لي بولات ديالي غندير اليوم غنقليهم الشيء الاخر غنديرو في الكونجيلاتور كيصبروا، ما كاين حتى شي مشكل. حتى النهار اللي تبغيهم تجبديهم ديريكت من الكونجيلاتور ديرهم في الزيت سخونه، غير هي المهم الزيت تكون سخونه حيت ما غيطيبوا ما والو، غير يتحمر هذا. حيت البان دو مي راه كيتكال هكاك، خصنا غير لا شابلور تحمر لينا تعطينا اللوين وصافي. كيطيبوا لينا غادي نحيدهم من الزيت نديرهم في سميتو في الورق داك بابي ابسوربي، نحيد منهم الفائض ديال الزيت ونزوقهم شويه، نحلق عليهم من الفوق وبالصحه والراحه. بوغ موا اسهل اكله وابنن وحده، فريمون كتجي بنينه وسهله. هنا كناخذ هذا الخبز ديال الطورتيه ديال هذا الخبيز هذا اللي كيكون بحال هكا، شويه ديال الزبده، شويه ديال القزبر ومعدنوس، شويه ديال الثومه غبره، هادو غادي ندوبوهم. هنا الفرماج داكشي اللي كيبقى ليا منه شويه الفرماج كنجمعهم غندهن. المهم غندوب هاد الزبده هادي تذوب ونكمل معكم. هنا ديجا درت المقيله تسخن، هاد الزبده سميتو والربيع والثومه اللي قلت لكم. الا بغيتو حتى الحار تقدروا ديروا فيه الحار، ها هما دوبتهم. دابا غادي ندهن بهم هاد الطورتيه هادي ولا هاد الخبز، خبز مكسيكي ولا خبز مكسيكي. غادي نزيد فيه الفرماج. قلت لكم شوفوا نتوما شنو الفرماج اللي كيعجبكم خلطوا. انا كنخلط الفرماجات، عرفتي كي كتجي سي كيسادياس راه تكونوا كتعرفوها. كاين اللي كيديرها بالدجاج، كاين اللي كيديرها بالكفته، كاين اللي كيديرها بالفرماج. انا غنديرها دابا غير بالفرماج هكا، شويه ديال البارميزان وغادي نهزوها. اجيو معايا فوق المقيله باش هذاك الفرماج اللي كيذوب هو اللي كيسدها. كما قلت لكم ولا تحرقت، كما قلت لكم هذاك الفرماج اللي كيذوب هو اللي كيسدها. الله على الوين. صافي كنبقى بحال هكا وصافي. غنحطها مع اون صوص طوماط عاديه ديال بيتزا ولا اللي بغيتو وشويه الحار كتجي غزاله. المهم نبقى نبرك عليها بحال هكا باش داك الفرماج اللي داخل كامل يذوب. هاد الفيديو تكون عجباتكم وتكونوا استفدتوا منها شي حاجه. الا جربتوا شي وصفه من الوصفات نيزيتي با تبارطاجيهم معايا، غادي مثلا نبارطاجيهم في لي ستوري في انستغرام. غنحط لكم انستغرام ديالي هنايا ونقول لكم تهلاو ليا فراسكم. يا تري بيانتو في نوفيل فيديو ان شاء الله.